انا شيماء محرز عمري 19 سنه نلعب باسكيت ونقرا تروازيام انيكو عشت حياتي لهي خايبه ولهي باهي باهي سبق الحمد لله تربيت في عيله محترمه مالغري امي ماهيش هي اللي ربيتني تربيت عند عائله هي استبنتني بابا الله يرحمه اللي رباني توفى وماما دغنيغمون تروا مي توفيت ماتت كونسير في العظام بعد ماما توفيت تبدلت حياتي كومبليتمون نعيش وحدي نقرا هي تعاوني اختي شويه وانا نتصرف وحدي في ماكلتي في شربي في قرايتي في باسكيتي في كل شيء حملت مسؤوليه وانا صغيره نحب نكمل في قرايتي نحب نكمل باك نحب نفس الباك ونحب نكمل ناخذه ان شاء الله كان ربي سهلني ناخذ الباك وندخل قدم دوسي نتاعي في الحماية باش ندافع على بلادي توجعت برشا من كلام العبيد كيف كنت صغيره زعما كي نمشي للليسي زعما شنو نقول ما انا ما كنتش عندي لقب في المضمون ما عنديش لقب الاب عندي كان لقب الامه كهو جوست الباسكيت كانت ملول عندي هوايه جوست باش نحي الستريس والمشاكل نتاع الدار وباش نتفرهد ونخرج دي بلاسمونات نحوس لبرا وراس صحابي وبعد وليت حاجه مني كي ما نمشيش نترينا ولا كي نقعد نهار ما نترينيش ولا نهارين نحس حاجه ناقصتني لازم نعملها